كتير مننا مأمن، لكن الأغلب مننا ما يعرفش إيه هي الإجراءات اللي هياخدها بالظبط لو قدر الله له إنه يعمل حادثة. علشان كده النهاردة أنا جيت أعرفكم إيه هي الإجراءات دي، سواء إن كنت حضرتك عامل تأمين بالفعل أو لسه مقبل على التأمين، أو إن الوسيط بتاعك ما قالكش على الإجراءات ديت وقت تسليم العقد. فكتير مننا طبعا بيعتمد اعتماد كلي على وسيط التأمين اللي عامل له وثيقة التأمين. يعني بيقول انا لو حصل لي اي حاجه لا قدر الله انا هتواصل معاه وهو هيوصلني بالشركه. طيب نفترض ان انت مثلا في الوقت ده مش عارف تتواصل معاه باي حال من الاحوال، ممكن يكون مثلا تليفونه اتغير مثلا، او ان هو يكون ساب الشركه بحالها واشتغل في شركه تانية، تمام، او ان هو مسافر خالص فمش عارف ان هو يعمل لك اي حاجه. فلازم تبقى انت عارف برضو ايه البديل والصح اللي انت هتعمله علشان تحصل على المطالبه بتاعه حضرتك. فلو عاوز تعرف ايه هي الاجراءات الصحيحة والخطوات اللي هيتم بيها مطالبة الحادث من شركة التأمين، استنى معايا بعد الفاصل. ازيكم مرة تانية، انا وجدي داوود ودي قناتي زيتونة التأمين، المكان الافضل لتأمين السيارات والاشخاص والممتلكات. لو اول مرة تشوفنا وليك وثيقة تأمين او حابب يكون ليك وثيقة تأمين، يبقى لازم تنزل وتشترك في القناة دلوقتي لانك هتستفاد مننا جدا. وما تنساش كمان انك تحكي لحبايبك عننا علشان احنا بنقدم شروحات عظيمة جدا على القناة. لكن بقى لو انت محتاج تعمل وثيقة تأمين، سواء كان تأمين اشخاص او سيارات او ممتلكات، هستأذنك هتضغط على عنوان الفيديو اسفل الفيديو، هيفتح صندوق الوصف، هتنزل تحت هتتواصل معايا في كل وسائل التواصل الخاصة بالقناة. يلا بقى كده خلينا ندخل في الموضوع على طول. هنتكلم النهاردة عن ايه الاجراءات اللي انا هاخدها عند وقوع الحادث اذا قدر الله. اول حاجة طبعا انا بعملها هو ان انا بحاول اني اتواصل مع شركة التأمين من خلال ان انا اتواصل مع الشركة مباشرة، او من خلال وسيط التأمين اللي عمل لي وثيقة التأمين. وطبعا في بعض الشركات المحترمة اللي بتكون متميزة في خدمتها بيكون ليها كول سنتر خاص بيها طوال ايام الاسبوع، او من خلال ان حضرتك تتواصل على الارقام اللي مكتوبة على كارت الانقاذ علشان ان هم يبعتوا لك حد يجي ينقذك على الطريق. هنيجي بقى طبعا نتكلم عن المستندات المطلوبة اللي لازم تكون متوفرة وقت وقوع الحادث. اول حاجة ان تكون وثيقة التأمين بتاعتي سارية، يعني تاريخ وقوع الحادث يكون منحصر بين تاريخ بدء التأمين وتاريخ نهاية التأمين. تاني حاجة معايا ان لازم تكون رخصة القيادة بتاعتي سارية. يعني ايه؟ يعني ما ينفعش بأي حال من الأحوال ان انت تطالب بالتعويض وتكون الرخصة بتاعتك منتهية. كل ما ينطبق على قوانين المرور سواء بالإيجاب أو بالسلب بينطبق أيضا على وثيقة التأمين. تالت حاجة معايا ان لازم تكون رخصة السيارة كمان سارية، تمام؟ يعني لازم عشان نتكلم في الثلاث حاجات المهمين دول لازم تكون الوثيقة سارية ورخصة السيارة كمان سارية وكمان رخصة القيادة. رقم 4 معايا وهو محضر الشرطة، وده فيه كلام كتير، وده ملخص الكلام. علشان تقدر تعمل مطالبة لازم يكون معاك محضر شرطة، وده طبعا سواء كان معاك حد في الحادثة او ان الحادثة ضد مجهول. اعمل محضر شرطة عشان تقدر انك تعمل مطالبة بيه. طيب دلوقتي انا ورقي كله سليم وكمان عملت محضر الشرطة وجالي ونش الانقاذ خدني ووداني على التوكيل او مركز الاصلاح اللي انا هصلح فيه العربية بتاعتي. رقم 5 معايا وهي النقطة المهمة، وهي وقت ما بتكون العربية خلاص وصلت مركز الإصلاح بعلم الشركة، بتقوم الشركة قبل أي حاجة في العربية وقبل ما التوكيل بيبدأ إن هو يصلح، بتقوم الشركة بإرسال خبير إن هو يعاين ويشوف حجم الأضرار، وبيبدأ إن هو يتناقش مع التوكيل ويعرف قيمة الإصلاح هتكلف كام. ومن هنا بقى بياخدنا على نقطة تانية وهي النقطة السادسة معايا، مين اللي هيدفع قيمة الإصلاح الأول. يعني هتقول لي بكل بساطة أنا اللي هدفع وبعدين أودي فواتير، ولا الشركة اللي هتدفع مباشرة للتوكيل؟ في النقطة ديت هنقسمها لنصين اتنين. في نص هنقول فيه لو الشركة بتاعتي متعاقدة مع التوكيل، وفي نص تاني هنقول فيه طيب لو شركتي مش متعاقدة مع التوكيل. فخلينا في الاول نتكلم لو ان الشركة اللي انا مأمن فيها متعاقدة مع التوكيل اللي هيصلح لي العربية.
خلاص بيكون التسديد منها مباشرة وانت بتكون خارج الموضوع، وبكده الموضوع ايه؟ خلصان. نيجي بقى للنص التاني وده مهم جدا. لو الشركة اللي انا مأمن فيها مش متعاقدة مع التوكيل بتاعي، ايه اللي بيتم ساعتها؟ خلينا متفقين في الاول ان سواء كانت الشركة متعاقدة مع التوكيل او غير متعاقدة، كده كده بيتعمل مقايسة وبيتعمل معاينة قبل اول ضربة مفك. فساعتها حضرتك لو التوكيل بتاع العربية مش متعاقد معاه الشركة، بتاخد طبعا صورة من المقايسة بتاعة الإصلاح، علشان إن حضرتك تبدأ إنك تتعامل مع التوكيل في ضوء المقايسة، لأن في قطع أنت بتكون متعاقد عليها ما ينفعش إنك تروح إن أنت تحط حتة تانية أغلى منها. مثلا في حتة مثلا كانت في العربية وقت وقوع الحادث صيني، ما ينفعش ان انا اروح احط لك حتة من التوكيل، فبرضه هحاسبك على انها صيني. لو حضرتك حبيت تحط الاغلى بيكون على حسابك الفرق. فطبعا في الوقت ده علشان كده بتشتغل في ضوء المقايسة اللي احنا عملناها وقت وقوع الحادث. طيب نفترض بعد كده ان حضرتك اشتغلت في ضوء المقايسة فعلا، بس جيت لقيت ان مثلا في حتة تالفة مش موجودة في المقايسة. حضرتك في الوقت ده برضو ما ينفعش انك تتصرف من نفسك، فبترجع الاول لشركة التأمين، وشركة التأمين بالتالي بتبعت لك تاني معين يعين تاني، وفعلا لو الحتة الناقصة دي مش موجودة في المقايسة بيضيفها لك تاني، ومفيش اي مشاكل خالص. وده طبعا هياخدنا للنقطة اللي قبل الاخيرة على طول، وهي نقطة التحمل. التحمل وهو اللي بيكون مبني عليه القسط اللي انا بدفعه. طيب بيكون برضو مبني على ان انا يا اما برفع شرط من عليا، مثلا زي الليدات، مثلا زي زجاج البانوراما، زي الارباج. طبعا بيكون في تحمل عليا اجباري، ده في اي وثيقة تأمين، وليكن 25% من قيمته. طيب انا برفع الشرط ده مقابل قسط بسيط بزوده عندي على ايه؟ على قيمة القسط بتاعي، وبالتالي بيكون انا معفي من اي تحمل فيه. طيب في تحمل تاني بقى اخر، وهو ان انا بقلل مبلغ التأمين بتاع السيارة، فبالتالي بيقلل عليك اي تعويض. انا اتكلمت في النقطة دي باستفاضة في الحلقة اللي فاتت، ممكن ترجع لها، سيبها لك هنا في علامة الاي، ارجع لها هتستفاد منها. ندخل بقى على النقطة الاخيرة وهي المخالصة، وهو ان حضرتك بتروح شركة التأمين علشان توقع على المخالصة ان انت استلمت كافة حقوقك بهذه الحادثة. في نقطة برضو حابب ان انا اعرفكم بيها، وهي ان انت طبعا في الوقت ده بتكون، وليكن لو مبلغ التأمين بتاع العربية مثلا 300,000 وانت تعوضت مثلا ب100,000، ففي الوقت ده طبعا بيكون مبلغ تأمينك المتبقي 200 وليس ال300 كاملين. فبعد كده لما تيجي تتعوض في ضوء دول. لو عاوز ان انت ترفع قسطك تاني بتروح بترفعه عند شركة التأمين لكام شهر اللي باقيين ليك في وثيقة التأمين تاني. بس وكده انا خلاص خلصت حلقتنا النهاردة. لو عاوز انك تتواصل معايا في اي وقت ممكن تكلمني، اضغط على عنوان الفيديو اسفل الفيديو في صندوق الوصف، هتلاقي كل وسائل التواصل الخاصة بالقناة، هتتواصل معايا مباشرة. لو في اي موضوع حابب ان اتكلم فيه او في اي استفسار ممكن تسيبهولي في تعليق. ولو لسه ما اشتركتش في القناة انا بفكرك تاني اشترك في القناة وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد مننا. مع السلامة.